بعض الناس يزعمون أن هذا التبرك من قبيل الشرك، ولكنه ليس بصحيح. التبرك ثابت بكثير من الأحاديث والآثار. أن هذا التبرك موجود كما جاء في صحيح البخاري رحمه الله تعالى أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه حينما كان يسافر بين مكة والمدينة فإنه كان يتوخى تلك الأمكنة التي صلى فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك شعرات النبي صلى الله عليه وسلم قد قسمها على الصحابة. فهذا التبرك ليس شركا، ولكن الاعتماد على هذا التبرك فقط دون العمل لا يفيد. إذا كان الإنسان لا يعمل صالحا ويرتكب الكبائر، يرتكب الذنوب والآثام، فإن هذه التبركات لا يغني عنه شيئا. وهذا أيضا علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أعطى قميصه المبارك لمن؟ لعبد الله بن أبي المنافق الذي مات على النفاق، لكن ألبسه قميصه ونفث ريقه فيه، ولكن لم يعني يغني عنه، لم يغني عنه شيئا. وذلك إنما في نظري والله سبحانه أعلم إنما فعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم مع كونه عالما بأن هذا الرجل منافق، ولكن فعله ذلك ليتنبه الإنسان أن هذه التبركات وإن كانت مفيدة ولكنها لا تغني شيئا إذا كان الإنسان يعصي الله سبحانه وتعالى. فهذا هو الحق.